السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه جديدة على القناه، هي عبارة على كغاتان بالبطاطا والطون، سريع التحضير وكيجي بنين بزاف، مكونات بسيطة. نتمنى ينال اعجابكم. نبداو ان شاء الله في المقادير والطريقة في نفس الوقت. نبداو على بركة الله. بسم الله. هنايا عندي كمية ديال البطاطا، انا درت تقريبا واحد 5 ديال البطاطات اللي قطعتهم مربعات صغيرة وسلقتهم في ماء مملح. بسم الله. عندنا هنايا 2 معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس مقطعين رقاق. عندي التوابل، هاد الكراطه هذا ما فيش توابل بزاف، فيه غير الملحة كتبقى حسب الذوق، 4 معالق صغيرة ديال الابزار وشوية ديال الزعتر. وعندي هنايا كمية ديال الطون اللي كتبقى اختيارية، تقدروا تعوضوها بالكفته اولا بالدجاج ولا تستغناو على الطون في هاد الوصفة هادي. وعندي 2 حبات ديال البيض. غنضيف هنايا واحد 2 قطعات ديال الجبن المثلث اللي مقطعين صغار، كيعطي واحد البنه زوينة لهاد الكغاطا هذا. وغادي نضيف واحد الكمية ديال الجبن محكوك، ديروا اي نوع ديال الجبن عندكم. غادي نخلط دابا هاد المكونات بشكل جيد. نتمنى تجربوا هاد الكغاطا حيت فعلا سريع التحضير وكيجي بنين، ديروها هكا للغدا ولا للعشاء. غادي نفرغوا دابا الخليط ان شاء الله في ال moule اللي مدهون بالزبده، ديروا اي نوع ديال المولات عندكم. غنضيف كمية ديال الجبن من الفوق، وغادي نضيف شوية ديال الزعتر. غادي ندخل دابا ان شاء الله الكراطه للفران اللي يكون سخون من قبل، نشعلو عليه من التحت ومن الفوق حتى يتحمر، ونرجع معكم ان شاء الله. وانا لقيتوني هنايا صايبت معكم الشيار، بطبيعة الحال اللي بغى الطريقة راني دايرها معكم في القناة، دخلوا تهبوا شوفوا وديروا هكا مع كويس ديال اتاي، ونتلاقاو في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.